السلام عليكم، وياكم أحمد غالب. اليوم عندنا طريقة إنشاء بريد مثل هذا، بريد حلو ومرتب، لا ما يحتاج لا رقم لا بريد عشوائي وما ادري شنو. هاي هذا الموقع هو، شوفوا، تضغط هنا انشاء حساب، انتظر شوية. شوف هنا عندك هنا هذا الاسم، اول شي شو تخلي اسم كيفك، ايش هنا الرمز مثلا، نعيد هنا هذا تعوفه فارغ، تضغط على هذا. نختار هذا اللستر روبوت، هسه ننسخ هذا البريد، وين تضغط على هذا، عفوا اضغط هاي، لا يحتاج رقم، لا يحتاج سوالف ذني مال اختراقات. بريد حلو وسريع يعني. اعذرونا الشبكة ضعيفة. هسه هيك طلع لك، شوف طلع هيك. نسوي نعيد الرمز هنا، نكتبه سجل دخول، تضغط على هاي الصح، هذا المربع، تضغط على هاي. شوفوا شباب كمل البريد. هسه شلون تجينا رسالة؟ نروح نضغط على هاي الكلمة أول وحدة. شباب هاي الرسائل كلها جت هنا، طب عليها أول وحدة. هسه نجي للطريقة الثانية، شلون نضيف بريد بدون ما يقفل الحساب. إعدادات الخصوصية، الإعدادات، ننزل آخر شي، ننزل بعد هنا إعدادات الإشعارات، نضغط عليها، ننزل جوا آخر شي بريد إلكتروني. شوف شباب تضغط هنا، ايش هنا راح يقول لك إضافة بريد إلكتروني. ضيف البريد وتأكده وما يطير، يعني نجربها هواي. عندنا بالنسبة شلون تزيل الرقم، الرقم ما يصير تزيله هيك هنا. مثلا عندك رقم موبايل هنا ما يصير تعطيه ازالة قبل يقفل ترى الحساب. فانصحك شو تسوي؟ تروح تفتح متصفح مخفي وتمسح الام اللي هنا، الام هاي خلنا نراويك اياها. هاي الام هاي الام تمسحوها، تكتبون www طيب تحول عرض إصدار متصفح كمبيوتر. شوفوا يطلع لكم هيك. تطبع على الهاتف وتعطيه حذف وينمسح بسرعة وما ينقفل الحساب أبد. لا تنسى الاشتراك بالقناة ولايك للفيديو. فما تخسر شي لا تشترك بالقناة، وشكرا. في الله.